اللهم لك الحمد حمد الشاكرين، ولك الشكر شكر الحامدين، ولك الحمد في كل وقت وحين، ولك العتبى حتى ترضى، ولك العتبى حتى ترضى، ولك العتبى حتى ترضى. اللهم أرضنا وارض عنا، اللهم أرضنا وارض عنا، وعلى طاعتك أعنا. اللهم اجز عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته، وآته سؤله والوسيلة، وبعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته. اللهم إنا نعوذ بك من نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن قلب لا يخشع، ومن علم لا ينفع، ومن علم لا ينفع، ومن عمل لا يرفع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نسألك العصمة في ديننا، والعافية في أبداننا، والإخلاص في أعمالنا، والبركة في أرزاقنا، والصلاح في ذرياتنا، والزيادة في علمنا، ونسألك النصر على أعدائنا، ونسألك طاعتك ما أبقيتنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من الكفر والفقر، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم اعف عنا، اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم ثقل موازيننا ببر الوالدين، اللهم ثقل موازيننا بليلة القدر، واغفر بها خطيئاتنا، وكفر عنا بها سيئاتنا، وارفع بها درجاتنا، وثقل بها موازيننا، ويمن بها كتابنا، وبيض بها وجوهنا. اللهم اجعل وجوهنا ناظرة، اللهم اجعل وجوهنا ناظرة، إليك ناظرة. اللهم متعنا بلذة النظر إلى وجهك الكريم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على النبي وآله.